سليمة، شفتي؟ لحقوا الامريكان. oui، لحقوا الامريكان، les Algériens. 1، 2، 3، viva l'Algérie! ما خلاو Alger، ما خلاو باري، ما خلاو مارسي، ما خلاو حتى حبوبه. دوكا في ماريكان la Coupe du monde. خاسرين هنايا في هذا الماتش هذايا، خاسرين 3-0 contre l'Argentine. داروا لهم حاله، ميسي دار لهم حاله، بصح فرحانين كيلعبوا مع ميسي، je suis sûre، والله غير فرحانين. دوكا لحقوا Times Square. اي، واش هاد الشعب المهبول هدايا؟ خلونا tranquilles، خلونا من المشاكل. وين وين يشوفوا drapeau d'Algérie يبداو يرعشوا. قالوا شنو هاد الشعب هدايا؟ رابح وخاسر يعيط يعيط. فهموا والو في ماريكان، je te promets. C'est que le début de la Coupe du Monde، سليمة.